الله يعطيكم العافية. طلعتوا مشوار وحابين تاكلوا لقمة طيبة وتنبسطوا انتوا والعيال والولاد، الله يرضى عليكم لا تسترخصوا اللحمة. اللحمة بدكم تاكلوها للشقف وتنبسطوا فيها وتشكروا رب العالمين. بتروحوا لعند اللحام بتشتري لحمه متله غنم وفتيله غنم، هدول اطرى شيء للشوي، هدول بس للشوي، هدول هن هي المتله. شوفوا ما احلاها، مقشوره، مسحوب العصب تبعها كامل، وهي الشهبايه وهي الفتيله الصغيرة. غير هيك حبيباتي لا تشتروا اللحم، هي بس للشوي، الفخذ ما بيمشي حالها للشوي. واهم شيء الله يرضى عليك يكون هيك الخروف صغير ووردي. شايفين ما احلى هاللحمه؟ هي اللحمة للشقف. والشقف ملاحظة رجاء، لا بينحط لها حليب تنتقع بحليب انه مشان تطرى، ولا بينحط لها جبنه، ولا بينحط لها كازوز، ولا بينحط لها شيء. اللحمة البلدية بتجي طرية فستق، ما بينحط لها غير مكونين رئيسيين اساسيين هن ملح وفلفل، فقط ملح وفلفل. بس حطيتوا غير تتبيله مع الشقف الغنم روحتوا طعمتها. شايفين اخواتي شو طرية؟ يعني دوبا دوبا عم بنقرا نقر بالسكين انا. شايفين شو طرية؟ شايفين سحب عم بسحبها وعم قطعها على فكرة انا مو على دفة يعني. ما بننسى موضوع الكباب. الكباب يا اخواتي بنروح لعند اللحام بنقول له السلام عليكم، الله يعطيك العافية، اعطينا رقبة بعد اذنك، زينة جرم لنا اياها للرقبه مثل ما هي الرقبة، فرموها على المكنه، لا بتزيدوا لها ليه ولا بتعملوا لها شيء نهائيا. الرقبة مثل ما هي بتفرموها، بحطها على الدف اللحام، بتحطوا لها فقط ملح وفلفل وسنين ثلاثة توم فقط. طبعا يلي بيحب يحط لها بقدونس بيحط لها، انا بحبها بلا بقدونس. عندي انا هلا هون رقبة فرمتها، حطيت لها ملح وفلفل وتوم. هي انا امبارح فرمتها وفرستها وجيت على المزرعة اليوم. هلا بدي اعلمكم كيف طريقه الكبكبه بطريقة كثير سهلة. كثير منكم بخاف من قصة الكباب بالسيران، راح اعلمكم على طريقه سهلة. مثل ما قلنا لكم اهم شيء تكون اللحمة رقبة وما تكون دهنتها كثير بتفرطها، ولا تكون هبره كثير كمان بتفرطها. هلا انا هون عندي سياخ رفاع كثير، هدول اصعب شيء بالكبكبه. فانا وقت اللي بدي اعلمك على هذا السيخ، فانت السيخ الاعرض منه طبيعي انك انت تكون معلم فيه تصير. وعندي سيخ عريض بنفس الوقت رح اعلمك على هذا السيخ وعلى هذا السيخ. هلا نحن بنجي دائما بنعتمد قطعه معينة. مثلا هلا انا بدي اخذ هون شقفة، اخذتها مثل ما هيك، انا اخذتها هلا هيك، ها انت ما بتعرف تمدها منيح، ميل هيك بالسيخ فوتها مثل كانك عم تشك الشقف. بنعمل لها هيك ضغطه 2 3 4، بنفرغ الهواء منها. شايفين كيف اخواتي؟ ها وهي سيخ رفيع عم شكلكم انا، ها هلا بعد ما ضغطناها هيك شايفين كيف بنجي لهون على المي، بنبل ايدنا هيك بمي، وها بنعمل هيك كمان. شايفين هيك؟ ها ما بنكز عليها شيء انه لمس نشفت ايدنا بنرجع بنحط مي. ها شايفين هدول الاصبعين هون بنقفلها، بنجي لهون بنقفلها. شايفينه هذا السيخ؟ شايفينه؟ بسلمك فيه، بسلمك اياه للسيخ، بتقاتل فيه عنتر بن شداد هذا السيخ. ها هاي عم بخبط لك اياه خبط قوس روبن هود وخرطه على المنقل دغري. هلا بدنا نعمل لكم واحد ثاني، بنرد بنعيد المحاولة مرة ثانية. بناخذ نفس الكمية اللي اخذناها نحن هلا، ها لحمه الرقبة اخواتي كثير ظريفة، بنعملها هيك بندعبلها بنفضيها من الهواء، شكيناها شكيناها، بناخذها 3 نقرات لفوق وثلاث نقرات لتحت. شايفين كيف؟ هلا هيك، هلا هيك مسكت انا، شايفين؟ مسكت خلص. هون السر، بنبل ايدنا وبنعمل على هالشكل الآتي يا حياتي. ادعموني ب like، بمتابعة، بمشاركة يا شباب. والله العظيم الكباب ما بيخوف. مثل هيك. هلا رسمنا الرسمة الحلوة وطالعنا الرسمة الشامية يلي بتجنن. شوفوا لي هالسيخ. مين؟ هلا بدي اجي اعمل انا سيخ عريض. العريض بيختلف شوي. العريض اهم شيء سيخ، اهم شيء السيخ هذا شايفينه، هذا يكون منشف من المي، يعني ما عليه مي نهائيا، وما يكون سخن، يعني يكون بارد ونشفان منيح. ان كان هذا السيخ ولا هذا السيخ نفس الشيء، هي نسيت لكم عليها انا. هلا بنجي للعريض، العريض بياكل كمية لحمه اكثر من المدور. نجي للعريض هلا نفس العملية، بنعمل له هيك، شكيناها هيك، سحبناها، شايفين كيف؟ مديناها، بنمدها بطريقة نفرغ الهواء منها. هون السر. هلا بنبل ايدنا بالمي وبنرسم. رسمنا، بنرد بنبل ايدنا بالمي، بنرجع برجوع بنقفلها وبنرجع بنرد قفله كمان مشان الرسمة تطلع معنا غير شكل. شايفين ما احلى؟ وهي الكباب يا شباب، وهي الشقف. شوفوا الكباب ما احلاها، سيخ عريض وسيخ ضيق، شوفوا ما احلاها. طبعا الاولاد جاعوا، هاد شويته لاولادي، ليكم احلى. هذا هلا استوى، بده بس هلا لدعه صغيرة من تحت بيطلع خالص. يا حبيبي اقبل الليل. جايب لكم مفاجأة حلوة، كباب بانجان يا خجو. تحياتي لأهل حلب، أهل حلب، والله أهل حلب على عيني. أجيب هذا هون وهذا هون. الشقف، شوف الفستق، ما في شوي وتقليبة، شوي وتقليبة. شوفوا، شوفوا الفستق. قال بيقولوا لكم حطها نقعها بالحليب ونقعها بالشمينتو ونقعها بالجبصين. اللحمة الغنم البلدي الوردي ما بده نقع يا خيي، على الهبلة بيستوي، على الهبلة. شوف الكباب، حطيناها أول لدعة قلبناها، شوفوا ما أحلاها، لا فرطت. حتى انتبهوا على شغلة يا رفقاتي، من عجناب ما شقت مثل الذهب، ليكم أحلاها. بس السياخ عندي هون تعبانين شوي بالمزرعة، والمنقل بده شوية صيانة، بس شوفوا رغم كل شيء، شوفوا ما أحلاها. شوفوا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا بسم الله بتحكي لحالها. وعلى الدنيا السلام. كباب بانجان مع أغاني قدود حلبية، الله الله. هي الجوانح وتتبيلتنا الحلوة، وهي الشيش والتتبيلة الحلوة. شوفوا هلا عم بشوي سيخ كباب لابني، كتير جاع لانه شوفوا الكباب ما احلاها كيف ماسكة، لكم احلاها. شايفين تتبيلة الجوانح ما احلاها، شوفوا هاللون ما احلاه بيمزع العقل. وهي تتبيلة الشيش، شوفوا هاللون ما احلاه. فستق